ما هي الالتهابات؟ يعني ايه التهابات؟ الالتهاب ببساطة هو استجابة بيولوجية طبيعية جدا بتحصل من الجسم اتجاه الإصابة أو العدوى أو أي ضرر يلحق بأنسجة الجسم، سيان الأنسجة دي خارجية أو داخلية. يبقى الالتهاب هو استجابة طبيعية جدا، دي حاجة طبيعية جدا، وهنشوف ازاي الميكانيزم بتاعها. الجسم بيعملها كاستجابة لأي إصابة أو عدوى أو أي ضرر بيجي في أنسجة الجسم. تمام، عدوى بكتيرية، فيروسية، فطرية، إصابة يعني تعورت، اتكسرت، أي نوع من أنواع الضرر بيحصل على الجسم، الجسم بيستجيب ليه بحاجة اسمها الالتهاب. وظيفة الالتهاب أو وظيفة الاستجابة دي 3 حاجات. أولا إن هو يهاجم مسببات المرض ديت أو مسببات الضرر اللي حصل. تمام، يصلح الأنسجة التالفة. 3 ينبه الجسم إن فيه خطر في هذا المكان. يبقى مهاجمة أو شفاء، إصلاح، تنبيه. تمام، ده الهدف من حدوث الالتهاب. الالتهاب كمان هو جزء أساسي من المناعة أو من سيستم المناعة في الجسم. يعني جهاز المناعة في الجسم الالتهاب جزء منه. حدوث الالتهابات هو جزء من جهاز المناعة، لأنه لما بيحصل التهاب زي ما قلنا نتيجة مثلا وجود عدوى فيروسية أو ميكروبية أو whatever، الجسم بيستجيب بالالتهاب فيحذر أو يعمل تنبيه للجهاز المناعي إن تعالى في هنا خطر، تعالى الحق هجمه، زي ما هنشوف مع بعض. تمام، طيب يبقى كده الالتهابات زي التعريف البسيط دي هي حاجة كويسة، هي حاجة هدفها إصلاح أو حماية، صح؟ أو تنبيه من خطر، ودي كلها حاجات بتشتغل في صالح الجسم. إذن الالتهاب مش عدونا، الالتهاب صديقنا. الالتهاب حاجة حلوة، ميكانيزم طبيعي رباني سبحانه وتعالى، ربنا خلقه علشان جسمنا يتشافى، ميكانيزم من ميكانيزمات التشافي. طيب بيحصل ازاي؟ تعالي نتكلم عنه شوية بتفاصيل أكتر. طيب ايه السيكونس أو الخطوات اللي بتحصل في الجسم في وجود ما يسمى الالتهاب أو عشان يدي رد فعل التهابية؟ تمام، أول حاجة بيحصل مثلا إصابة أو عدوى أو جرح. تمام، فتتعرف الخلايا المناعية على إن في مشكلة حصلت هنا. الخلايا المناعية دي ماشية كده في الدم وفي الجسم طول الوقت. تمام، تبتدي تتعرف على إن في مشكلة هنا، في إصابة هنا، في عدوى جت في المكان ده، في جرح في المكان ده. تمام، فتطلق إشارات كيميائية معينة تنبه الجسم إن في خطر، الحق الحق، في خطر، في حاجة هنا، في جرح مفتوح، في حاجات هتدخل منه، في خلايا حصل لها دامج اتقطعت، في فيروس دخل جوه الجسم في الحتة الفلانية، في الكبد، في الرئة، في whatever. تمام، فتبتدي الخلايا المناعية تتعرف إن في حاجة غلط، فتطلق إشارات الخطر أو إنذار الخطر. أول ما تبتدي تطلق الإشارات دي، تمام، والإشارات دي اللي هي منها الهستامين. الهستامين كلمة مشهورة قوي في عالم الالتهابات، حتى يقولك مضاد للهستامين. ليه مضاد لإشارات الخطر الكتيرة دي؟ بيحصل كذا حاجة بقى، بيحصل توسع للأوعية الدموية في المكان اللي أطلقت منه إشارة الخطر. تعالي ناخد مثال نكمل عليه علشان إيه الدنيا تبقى واضحة. سي مثلا نحلة قرصتني، أو حاجة عضت في الجلد، أي حاجة، أي حشرة، أي بتاع. تمام، ففي حاجات معينة ده في دامجنج حصل للخلايا، وفي كمان ممكن يكون كيميكال معينة الحشرة دي دخلتها الجسم مش من ضمن الجسم، فجهاز المناعة. وفي خلايا مناعية على فكرة كتير على جلدنا أصلا، مش جوه الجسم وبس، لأ، في على الجلد خلايا مناعية كده، عارفين عاملة زي الحراس اللي بتمشي، اللي عارفه الحارس الليلي اللي هو بيفضل يلف حوالين العماره ويشوف ويبص طول الوقت كده. هي الخلايا المناعيه بتاعتنا كده ماشيه طول الوقت تسكان الجسم، تشوف اي معتدي خارجي. فالحق قفشت المعتدي ده، ابتدت تطلق هستامين، الحق يا جهاز المناعه في هنا خطر. يبتدي جهاز المناعه او اي يعني
قبل حتى ما الجهاز المناعي يبتدي يشتغل بتبتدي ميكانيزمات تحصل، زي ان الاوعيه الدمويه في المكان ده، الجسم بيستجيب للهستامين ده بان الاوعيه الدمويه في المكان ده تبدا تتوسع، تورم يعني في المنطقه المصابه دي. ليه الاوعيه الدمويه بتتوسع؟ ايه فايده حاجه زي كده؟ ان الدم بيبتدي يتدفق في المكان ده بقوه اكتر، بكميه اكبر. ودم جاي يعني معاه ايه؟ يعني معاه خلايا الدم البيضاء او كريات الدم البيضاء اللي هي اصلا مناعه، معاه اكسجين، معاه عناصر غذائيه. فالدم المتدفق ده بيجي بقوه اكبر للمنطقه المصابه دي، اوكي، علشان الدم ده هو اللي بيوصل عن طريقه كرات جهاز المناعه. يبقى كده لو في عدوى هنبتدي نحصرها ونحارب بقى ونتغلب على العدوى اللي داخله دي. ومعاه اكسجين كتير، ومعاه مغذيات، المغذيات اللي في الدم من الاكل اللي بناكله. فلو في انسجه تالفه يلا نصلحها بسرعه. تمام. وتدفق الدم الكتير ده او توسع الاوعيه الدمويه هو اللي بيعمل اللون الاحمر، اللي بيخلي المنطقه الملتهبه لونها احمر وحرارتها عاليه شويه عن باقي الجسم. تمام. يبقى احنا فهمنا ليه، عشان كان في سؤال برضو بيقول ليه بيحصل احمرار وحراره. عشان كده، عشان الاوعيه الدمويه بتتوسع. تمام. وده حلو وليه فوائد كتير جدا. ونخلي بالنا من نقطه، انا قلت الدم وهو جاي علشان يواجه اللي بيحصل ده بيبقى محمل بالكرات الدم البيضاء بتاعت جهاز المناعة والأكسجين والغذاء. فلو الثلاث عناصر دول مش موجودين هتحصل مشكلة، هيبقى كل اللي بيحصل ده على الفاضي. اوكي. طيب دي أول نقطة. ايه تاني بيحصل؟ بيحصل زيادة نفاذية للأوعية الدموية. يعني ايه؟ يعني جدران الأوعية الدموية نفسها بتبقى أكثر نفاذية. يعني ايه؟ يعني بتسمح بتسرب السوائل والبروتينات من الأوعية للأنسجة المحيطة. تمام. يعني كأنها يعني بترشحهم، بتطلعهم بره. تمام. السوائل والبروتينات، وده بيسبب تورم. اوكي. يعني بدل ما كان في سوائل وفي بروتينات وفي ميات مثلا ماشيه في الوعاء الدموي، هو خلاها تطلع براه، فحصل تورم في المنطقه المحيطه. الله، طب ليه؟ ايه فايده التورم ده؟ ده فايدته رائعه، يعني سبحانك يا رب، عبقريه فعلا. بيقولك ايه بقى فايده التورم ده؟ ان هو بيعمل زي منطقه عزل حوالين الجزء المصاب ده. عارفة كده لما بتبقي ماشية على الطريق فتلاقي في إصلاح في حتة معينة في الطريق، يقوموا إيه محوطينه كده بمجموعة من يعني ايه اسمها whatever العواميد، الساينز، الإشارات، الشريط اللي بيحطوه ده عشان يقولك إيه احذر هنا في منطقة عمل. صح كده؟ أو مثلا لو في عمال بيشتغلوا مثلا في عمارة معينة هيهدوها، هيظبطوا حاجة فيها، بتلاقي حطوا حواليها، حوطوها بحاجة زي القماش كده او بلاستيك او whatever، حاجة كبيرة كده محوطاها كلها، بحيث ان ايه، ان الهدد والمشاكل اللي هتحصل جوه دي ما تخرجش بقى على الناس في الشارع وتبهدلهم. نفس المثال انت بتعمليه في البيت، مثلا انت هتنضفي اوضه معينه، هتشيليها وتنضفيها بقى وتطلعي حاجات قديمه وتراب وحاجات، بتروحي قافله الباب عليكي وعازله الاوضه دي جوه، علشان اثار التنظيف والحاجات اللي هتطلع منه دي ما تطلعش على البيت النظيف بره. نفس الكلام بيحصل في المنطقه المصابه. بتيجي الميكانيزم الرباني الروعه ده بتاع التورم، اللي هو نفاذيه الاوعيه الدمويه، يحيط بالمنطقة المصابة. فبيفيد بكذا حاجة. يعني بيمنع انتشار، اولا يعني بيبقى عائق قدام الفيروس مثلا اللي دخل او الميكروب ان هو يجري ويروح لباقي الجسم. تمام. وبينبهك او بينبه الجسم ان في هنا منطقة اصلاح وتشافي، يلا كل اللي يقدر يجي يشافي معانا يجي. فاهم الفكرة؟ فهو بيعزل مسببات المرض او مسببات العدوى، يخليها في المنطقة دي، يصعب عليها انها تمر وتروح للجسم السليم. وكمان بيعمل يعني بتساهم في الانذار او في رفع حالة الاستعداد والتأهب ان ده مكان محتاج اصلاح وتشافي. فده ميكانيزم روعة جدا، وده اللي بيخلي الحتة الملتهبة بتورم. تمام كده؟
يبقى ورمت واحمرت وكمان درجة حرارتها زادت، وفهمنا ده اللي بيحصل، وفهمنا ان دي حاجة طبيعية جدا وحاجة حلوة جدا، وبالعكس حاجة في صالحنا، صح كده؟ طيب ايه كمان بيحصل؟ بيحصل استدعاء قوي جدا لخلايا الدم البيضاء. تمام، يلا تعالوا، خلايا الدم البيضاء دي انواع كتير، منها الانواع اللي هي زي تطلق اشارات كده تموت الحاجات، ومنها انواع ايه؟ تبلع، يعني اسمها الخلايا البالعة او البلعوميات، حاجة كده بالعربي، الميكروفاجز. تمام، فالخلايا اللي بتبلع دي عارفة عاملة زي ايه؟ حاجات ماشية كده بتاكل الفيروس، تاكل البكتيريا، تاكل الخلايا التالفة، تاكل الأنسجة الميتة، تاكل. ما هو خلي بالك ان في حرب بتحصل دلوقتي بين الميكروب وبين جهاز المناعة، ففي كمان ايه يعني اسمها ايه، عساكر متساقطين من جهاز المناعة، بكتيريا ميتة من العدو، في اشلاء في اشلاء فعلا بتحصل. فالخلايا البالعة دي تمام بتيجي تاكل اي حاجة في طريقها ضد الجسم، سيان فيروس اي او بكتيريا او اي معتدي، بلس انها كمان بتنظف ساحة المعركة. حلو كده. طيب ايه كمان بيحصل؟ بتطلق بقى، يعني الكلام ده كله عشان يحصل كل ده بيحصل عن طريق اشارات كيميائية، زي مثلا السيتوكاينز، البروستاجلاندينز، دي كلها. يعني انا بقول الاسامي دي هي مش مهمه قوي تركزي معاها، بس علشان لما تلاقي دواء بتشتريه مثلا يقولك ده مضاد كذا او مضاد كذا، تبقي فاهمه معايا ده ليه، ايه، مين السيتوكاينز، مين البروستاجلاندينز، مين الحاجات دي كلها حاجات بتحفز استجابه الجسم الالتهابيه. يعني مثلا يطلق حاجات ابعت لنا مناعه اكتر، مش عارفه ايه، عزز لنا المغذيات في المنطقه الفلانيه. الجسم بيتعامل مع بعضه باشارات كيميائيه. اوكي. إيه اخر خطوة بتحصل بعد ما بنكون قضينا على المعتدي، لو هو زي الكيس اللي احنا شرحنا اللي ادينا عليها المثال، اللي هي النحلة اللي قرصتني مثلا، إيه بيكون الجسم هدفه إعادة بناء الأنسجة التالفة في المنطقة دي. يعني أول حاجة بيبقى هدفه إن هو يزيل الخطر ويسيطر على الخطر ده وعلى الأضرار اللي عملها، وبعدين بيبدأ الجسم في إصلاح الأنسجة التالفة نتيجة المعركة اللي حصلت ده. ودي بتحصل من خلال إن هو بيفرز كولاجين أكتر في المنطقة دي، وبيبعت غذاء أكتر في هذه المنطقة، فده يساعد الأنسجة التالفة إن هي ترجع تتبني من تاني، ترجع تتشافى من تاني، ترجع تتصلح من تاني، ويرجع العضو سليم معافى. في حالتنا او المثال اللي احنا اديناه يرجع الجلد زي ما كان. اوكي، يبقى بالطريقة اللي شرحناها دي الالتهاب مفيد للجسم، فايدته ان هو بيعمل دفاع ضد اي عدوى او معتدي خارجي، وهو وسيلة الجسم الأولى لمكافحة العدوى والسيطرة عليها. بيعمل إصلاح للأنسجة وبيعزز من عملية التشافي اللي بتحصل للأنسجة بطريقتين، إن هو بيشيل الأنسجة التالفة وبيعمل إعادة بناء للأنسجة الجديدة. بينبه الجسم للمخاطر اللي موجودة في مكان الإصابة، وإن في مشكلة بتستدعي إن إحنا نتكاتف علشان نحلها. الخلاصة، الالتهاب هو عملية حيوية أساسية في الجسم لمواجهة التهديدات، عدوى أو إصابة. بيقوم الجسم بتفعيل سلسلة من الاستجابات المناعية والكيميائية علشان يحمي الجسم، يحمي الأنسجة، يزيل مسببات الأمراض أو المسببات الضارة، ويصلح الضرر اللي حصل. ودي آلية طبيعية بتساعد الجسم على الشفاء والبقاء في صحة سليمة ويكون معافى في الحدود دي. إذا خرج الالتهاب عن السيطرة تحصل بقى هنا المشكلة. الالتهاب زي ما شرحنا لحد دلوقتي يعني ميكانيزم حميد جدا وحاجة كويسة جدا وضروري تحصل، ولو ما بتحصلش احنا هيبقى عندنا مشكلة، الجسم هيبقى عنده مشكلة. لحد هنا هو كويس، لكن
لو في يعني حاجة حصلت هنشرحها خلت الالتهابات في الجسم تخرج عن السيطرة دي، عن الميكانيزم اللي احنا شرحناه ده، لا كده يبقى في مشكلة وبتحصل مشاكل صحية والأمراض اللي بتترتب على ذلك. خلي بالك الميكانيزم اللي احنا شرحناه ده بتاع الالتهابات، أنا اديت مثال على نحلة قرصتني، بس ده هو ده اللي بيحصل بالظبط لأي عضو من الجسم، مش في الجلد بس، ممكن يحصل في الأمعاء، في المعدة، في الكبد، في الجهاز التنفسي، في الكلية، في الرحم، في حتى في الدماغ. بصي في طبعا في المفاصل whatever، في العظم، هنعرف كل الكلام ده. يعني هدي كل الأمثلة دي أو هتكلم عن الأمثلة دي، بس أنا اللي عايزاكي تعرفيه إن اللي بيحصل ده، الميكانيزم اللي أنا شرحته ده بيحصل في أي حتة في الجسم، مش في الجلد بس. الجلد هو الجزء الظاهر اللي احنا بنشوف فيه العملية دي، بنشوف احنا ورمنا وفي احمرار وفي حرارة، لكن ده بيحصل حتى في الأعضاء الداخلية. طيب الأوديو الجاي هنتكلم ايه هي أنواع الالتهابات ونكمل مع بعض.